لاباس. الله يبارك فيك، الله يحفظك. ميرسي دابور اللي قبلتي باش دوز معنا. عارف ان فرق التوقيت دابا كاين عندكم معطل. دابا كاين بيناتنا ساعتين جو سوبوز، 12 اللي واقيلا عندكم. لا احنا عندنا الوحده. 3 سوايع زاد ساعه. نعم. اكزاكتومون. ديجا كنشكرك اللي قبلتي دوز معنا واخا الوقت معطل عندكم. عارف بان رمضان سي با سي ايفيدون تما. نو الحمد لله سهله هنا، كندخلوا مع الساعه اكزاكتومون. ما كنتعذبوش بزاف. الحمد لله. اكزاكتومون الحمد لله. ديجا انا صاب في مال او كور على واحد الحاجه، ان اون با يو لوكازيون دو سو فوار في الدوحه. انت مشيتي انا نخرج للمغرب. ما كتبش. ما كتبش. غترجع ان شاء الله. ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله. صافي بليزير كوتش وليد. Non, c'est un plaisir partagé, Sarah. الله يحفظك. Je donne pas beaucoup de live, je donne pas beaucoup d'interviews, mais en ce moment avec le Ramadan, le confinement, c'est bien d'échanger un peu. اكزاكتومون. il faut rappeler بان في هذا رمضان او في هذه لابيريود كلها ملي بدا الحجر الصحي ما شفناش وليد حتى لايف. فمني تواصلت مع كوتش وليد وقلت له ورحب بالفكره سانسيرمون انا بيرسونيلمون فرحت. الله يحفظك. فريمون نهار كبير. قبل ما نبداو نهضروا على اللايف ديالنا ولو كونسيبت ديالو اللي سميتو ميساج ديسبوار، رساله امل، نسولك بعدا كي داير عندك الاجواء دابا في الدوحه هاد الايامات. فوالا فحال في المغرب فحال في اوروب وقفوا كل شيء، وقفوا البطوله، وقفوا لي ريستورون القهوي لي مول، مي اون ا droit de circuler contrairement à اللي كيوقع في اوروب ولا في المغرب كنقدروا نخرجوا. مي بون سي نورمال ملي كتشوف العالم كاملين في الدار. حتى حنا on a beaucoup de cas quand même صراحه. on a beaucoup de cas mais apparemment tout est contrôlé. Ils sont pas inquiets donc alhamdoulilah. On espère inchallah تدوز هادشي على خير ونربحوا هذا المرض هذا. يا ربي امين. انا جو سوي توجور ان كونتاكت مع الدراري صحابي لي زونسيان كوليك ديال بيين اي جو لور بار بارابور لي كا. افيكتيفمون لي كا تما في الدوحه كاينين بارابور للمغرب. في قطر صافي بصفه عامه ماشي غير الدوحه اكثر من المغرب. دونك مي كيف ما قلتي كاين لو كونترول واسبير ان شاء الله اننا نخرجوا من هذه الازمه بلوتو بوسيبل. قبل ما نوصل معاك التجربه ديال التحيل والتجربه ديال الاحتراف بين قوسين نبداو من الاول باسكو فرانشمون وليد j'ai du mal à cerner le live pour une simple raison ان حنا كنهضروا في لي لايف كنهضروا على لا كارير كامله ديال لو جوور. دايوغ جو سي با سي تو افو لا ديرنيير فوا كان معنا جواد الزهيري والدراري بزاف اللي دازوا معنا اون بارلي دو طون. جو سي با سي تو او كورون. لا صراحه ما كنتبعش بزاف هادشي. بحق جواد سان امي اي سي سورتو شنو نقدر نقولها على جواد. بور موا سي ان دي بلو غرو غاشي دو فوتبول ماروكان. تقولها له واش وليد دونفونسي با لو بلي عارفينها. نو ديما كنقولها له. il a fait une belle carrière attention. Oui. Il a fait une belle carrière. لعب في اولمبياكوس، لعب في نونت، مشى للبرتغال، مشى للسعوديه. مي اي واحد اللي يلعب مع جواد غايقول لك peut-être le plus grand talent techniquement اللي كان كيدير في الان كونتر. Il est en avance sur le temps. كيدير هادشي ديال نيمار ديال كريستيانو رونالدو في الاول ديالو في مانشستر. Exactement. بالحق je pense qu'il a payé un peu à l'époque dans le football français. On n'aimait pas trop les joueurs qui driblaient beaucoup. Si c'était un Brésilien ou là qu'un Brésilien, je pense que ce serait mieux passé. Ouais. Mais c'est dommage parce que كان يدير كثر من هادشي. Exactement. والحمد لله كيبقى جواد الزهيري ولا بروموسيون ديالكم ديال 2004 اون دي ميور في التاريخ ديال المغرب. سي فري جواد بلاصتو يعني ماشي اولمبياكوس وماشي نونت وماشي سوشو. يعني اون بوي فاسيلمون لو فوار في انتر ميلان ولا في مانشستر يونايتد ولا في ان تري هو نيفو. Ça n'est pas une surprise pour nous. غادي نبدا معاك انت وليد en tant que joueur. En tant que joueur, tu as eu deux expériences, en fait trois expériences, trois pays différents. La majorité du temps كانت في فرنسا et tu as eu une expérience في Racing Santander في الشامبيون اسبانيول ولعبتي في المغرب. في المغرب تطواني pendant une période. غادي نبدا معاك من ما لعبتش في المغرب. ما لعبتش. دخلتي؟ لا ما دخلتيش ما لعبتيش.
لا ما لعبتش. المشكل اللي في ويكيبيديا كيكتبوا ملي لعبت في المغرب التطواني، بالحق ما لعبتش في المغرب التطواني. كنت باغي انا نسالي في المغرب التطواني Exactement. باسكو انا من الشمال وفي نداق، وكنت باغي انا نكمل في التطوان. بحق ما كتبش وما هضرناش تماما باش نرجع. بحق ما هي مازال في ويكيبيديا بحال اللي ساليت عندهم. خصنا نصحوا هذه المعلومة هذه في ويكيبيديا. نعم. Tout à fait. Donc, غادي نبدا معاك انا depuis l'année 98. Alors, la première expérience ديالك كانت في فرنسا. هضر لي على الديبي ديال الكرة ديال والدك ديالك. وانا ديجا كبرت في لا ريجون باريزيان، زاديت فرنسا في لا ريجون باريزيان في مدينه مسميه كوردويسون، ولعبت في هذه المدينه واحد ان كلوب بيان ستركتوري. كان عندنا ليكيب في هذا الوقت في 3 ديفيزيون، ليكيب بروميير. وكبرت مع الفرقه هذه حتى السينيور، حتى وصلت السينيور. كنت جونيور وطلعت ليكيب بروميير. كان رودي غارسيا المدرب ديال ليون اللي دابا هو ولد مدينه حتى هو اللي طلع لي ليكيب بروميير، وبدا كيلعبني في الفرقه الاوليه. كنا في ليبوك اماتور، وبديت في الكلوب كان عندي 18 19 في ليكيب بروميير، ولعبت شي عامين ولا 3 سنين في ليكيب بروميير. حتى مشيت شافوني الراسينغ دو باري، لونسيان ماترا راسينغ، وي من 3 ديفيزيون. شافوني جابوني باش نلعب عندهم، ودرت عام عندهم. وي ومن بعد à Paris on a fait une belle saison مع الراسينغ. كنا علينا نطلعوا الدوزيام سيري، وشافوني تولوز. كان المدرب هو الان جيريس اللي كان لونترينور ديال تونس à la dernière coupe d'Afrique. bien sûr. هو اللي جابني تولوز. C'était mon premier contrat professionnel في تولوز. C'était 99-2000. 99-2000 Ouais, exactement. exactement. Et de là, ça a commencé. Tu as passé Toulouse une année et مباشرة. 2 années. درت 2 ans à Toulouse. درنا لا مونتي ان باسكو انا ملي سينيت في تولوز كانوا مازال في بروميير ديفيزيون، باسكو سينيت معاهم في موا دو فيفريي وي ولا في موا دو مارس ما نعرفش، وهما هاودوه في هذا الوقت. دونك انا ملي وصلت كانوا في دوزيام سيري. طلعنا البروميير سيري، درنا عام. درنا عام في بروميير سيري معاهم. من بعد داروا ديبو دو بيلون، كان عندهم مشاكل ديال الفلوس à ce moment-là. Et de là, il y a eu le dépôt de bilan. On a bloqué certains joueurs, qu'on a bloqué avec les contrats parce que c'était un imbroglio financier. On est resté bloqué. On a fait de l'ouest bloqué tout le char ديال octobre. تعيط لي رولان كوربيس كان في اجاكسيو. وي كنا لعبت ضده، كان في لونس، هو المدرب ديال لونس. شافني وجابني في اجاكسيو. دوزت يمكن 3 سنين في اجاكسيو، عامين. 2001. D'ailleurs, ma première convocation de l'équipe nationale, c'était 2001. Match contre l'Égypte. مع ليجيبت اوفيسيال. افون شي شهر قبل لعبنا مع البي باسك، مي سي با كونسيديري كوم سيليكسيون. Voilà, match oui. Oui. Et d'ailleurs l'anecdote c'est marqué très but واحد في المنتخب هو كونتر البي باسك، ما نحسوش. ما كيتحسبش. هي الاكسبيريونس ديال ليكيب ناسيونال. انت اللي كتدخل بروميير كونفوكاسيون ديال الماتش اوفيسيال، هذاك الماتش ديال ليجيبت. اون كوني بالنسبه لي جوار كتكون واحد النوع ديال لا بريسيون، واحد النوع ديال لونفي دو بورتي لو مايو ديال ليكيب ناسيونال. عاودي انت كومون تو فيكو ليكسبيريونس ديال لا بروميير كونفوكاسيون ان ليكيب ناسيونال، لا بروميير فوا اللي لبستي فيه لو مايو. La première fois, c'était au Pays Basque. Oui. C'était un match amical, c'est bien, parce que Mni Oussalt, il y a quand même des joueurs confirmés. كان فهمي، كان خالش، كان شيبا، كانوا بزاف د اللاعبين اللي كانوا في 98 اللي كنت كنتفرج فيهم في التلفازه. دونك سيتي لا بروميير سيليكسيون. مي سي فري كو لو بروميير ماتش مع لا بريسيون كان هو ديال ليجيبت، كاليفيكاسيون كوب دو موند. في ستاد دو كير كان يمكن 80000 ولا 100000 سبيكتاتور مينيموم. كاليفيكاسيون كوب دو موند. تعرف المسار. ومع لي كاليفيكاسيون كان عندنا الجروب. دابا ملي كتشوف الجروب كتبدا تحليح. كان الجزائر، المسار، السنغال، كان ناميبي، يمكن ناميبي وحنا، وكان غير واحد يدوز. D'ailleurs, le dernier match, si on avait gardé match nul contre le Sénégal, on aurait gagné le mondial. غادي نمشيو لكاس العالم. داير خسرنا ماتش واحد Oui, في voilà. الكاليفيكاسيون. ومشينا المسار. ماتش ماشي سهل اون بليس. جيتي اكسونطري. ماتش الاول ديالي مع الدراري ديال 98. عندهم تجربه، عندهم اسم ديالهم، عندهم لابيتود ديال لا بريسيون. لعبوا كاس العالم. دونك سيتي لا بروميير سيليكسيون. سيتي ان ماتش ديفيسيل. جبنا التعادل 0-0. سيتي لا بروميير اكسبيريونس. داز على خير.
J'ai donné le maximum. مع le recul كتقول pour une première sélection à l'extérieur. في الميساج c'était pas un cadeau. Bien C'était pas un sûr. cadeau بالنسبة لي. Mais وديجا كان عندي الثقة ديال المدرب. à l'extérieur راه بحال ربحتي. Exactement. Donc c'était une bonne expérience pour le premier match d'Yali, c'était bien. Bien. Et ça, par rapport à l'équipe nationale, toi, tu as fait la transition entre l'ancienne génération et la nouvelle génération. Tu as été à l'ancienne génération de 98, اللي بزاف منهم كانوا في la période ديال 2001 qualification de la Coupe du Monde ديال 2002 et la nouvelle génération اللي هما مروان جواد عبد السلام حتى هو ديك الساعات il était في la même période je pense لا معاك. عبد السلام تا هو جا معايا. Exactement, معاك la même période. Exactement. جا معايا درت هو لا ترانزيسيون. كان هو انا كان صفري كان في لا ترانزيسيون. شكون نقدر نقول ديال اللاعبين اللي لعبوا في 2004 هو هذا كان صفري. فهمي تا فهمي كان قبل شويه كان شويه قبل ديجا. Mais c'est on a fait la transition. السنغال. هما هادو اللي دوزوا لا ترانزيسيون. اكزاكتومون دونك وصلتيو لهذيك لا كوب دافريك ديال 2004 فرانشمون كانوا الناس كيقولوا ديك الساعات ان الموتور ديال الطياره غيبقى خدام وغتمشيو غتلعبوا لي 3 بريمي ماتش وغترجعوا بحالكم دونك بزاف ديال لي جون اللي كانوا جايين من ليكيب اولمبيك سيرتو كان جواد وكان مروان كان محل يعقوبي تا هو يلاه دخل ليكيب ناسيونال كان المختاري يافي واحد ليكيب اللي هي مخلطه. Comment vous avez réussi à faire avec l'homogénéité ديالهم في ديك الوقت؟ Déjà, dirna les qualifications. Je pense qu'on a fait les meilleures qualifications qu'il y a dans l'histoire de Maroc. Oui. Dirna 14 points ou la 15 points sur 16. Un but encaissé. On n'avait perdu aucun match. On était meilleure défense in l'Afrique. Oui. C'est vrai que la presse que nous كيقولوا الطياره خصها تبقى واقفه ما نعرف علاش parce qu'on avait fait des bonnes qualifications. Mais à الوقت il y avait une mauvaise ambiance في l'équipe nationale parce qu'on jouait pas des grands matchs à ce moment-là. On a fait les matchs les matchs qualification où ما لعبناش des grandes équipes. كنا لعبنا les matchs amicaux اللي لعبنا مع les grandes équipes خسرنا يمكن كنا لعبنا المالي كانوا ربطونا في كازا يمكن كنا لعبنا يمكن لا كوت ديفوار كنا خسرنا بواحد دونك les petits matchs ربحناهم mais les gros matchs في les matchs amicaux ما ربحناهمش دونك ما كانش عندهم الناس ثقه في هذه الفرقه ومشينا مع ان جروب جون بس اللي كتقول كان عنده 20 سنه ولا 19 حسين كان عنده 220 جواد 21 ل 20 يوسف حجي تا هو كان علوي كان عندنا بزاف لي جون في التكتيف بزاف لي جون دونك يمكن على هادشي ما كانوش تاقين لا موين داج ديك الساعات كانت entre 20 ولا 19 et 24 26 max هذا اللي كانت لا موين mais il y avait pas peut-être le plus âgé كان هو نور الدين نيفت هو اللي كان ديك الساعه مي سينون لا موين داج كانت هي هذه ديال 19 20 مي هنا كان اللي قلتي خسرنا لي ماتش اميكو وربحنا لي ماتش اوفيسيال. انا كنتفكر بواحد لانيكدوت اللي كانوا كيقولوها شحال هادي كانوا كيقولوا كان المغرب سي لو شامبيون دو موند ديال لي ماتش اميكو دونك ملي كتخسر ماتش اميكال بحال كنقولوا راه سي اون بون شوز في الماتش ديال الصحراء سيغا توب. يمكن سي فري كو المغرب ديما في لي ماتش اميكو سورتو مع لي زيكيب اوروبيان تلعب المغرب تلعب مع الأوروغواي تلعب مع الارجنتين تلعب مع فرنسا هولندا ما تخافش تربطوا ولا درتي هادو بالحق لا فيغيتي انت لاعب في لافريك ما لعبش مع التفراقي هادو il faut s'habituer l'Afrique c'est un autre championnat c'est un autre match c'est même mentalement c'est différent خصك تولف ماشي بحال وملي عندك اللاعبه مولفين كيلعبوا في لي شامبيونات اوروبيان اما ملي عندهم ليكسبيريونس بحال ملي كتشوف دابا الدراري اللي دازوا في 2018 اللي دازوا لكاس العالم ils ont pris beaucoup d'expérience ملي كتهز بوسوفا ملي جا في الاول ماشي هو بوسوفا في الاخر الحمادي بن عطيه بلاندا تهز بزاف الدراري علاش ديغار ملي كتهز بزاف الدراري كلاو الحصى في لافريك باش يفهموا ملي كيفهموا هما دازوا كاس العالم والحمد لله داروا بال كاليفيكاسيون كانوا عندهم فرقه ils ont fait plaisir à la coupe du monde donc ملي كتعرف ليكيب ناسيونال خص ليكسبيريونس لافريك ملي كتجيب بزاف ديال جون كيسالك علاش كيتر في الاوروب غيجي غيتر في لافريك
C'est pas vrai. خصو يولي لا خصو بكاين واش يعرف. يديروا وليد. جو سوبوز وانت دابا tu vas me corriger en tant qu'entraîneur. حتى الارضيه اللي غادي يلعب فيها سي با لا ميم. زعما ملي كتبغي Ah مثلا non, non. ان جو اوروبيان او ان جو marocain, c'est beaucoup plus technique, beaucoup plus passe courte, beaucoup plus prendre l'espace, etc. ملي كتلعب في الافريك راه التيران الا ضربتي فيه جوج ديال لي باس مقادين راك مرضي الوالدين. Moi, شوف تفرجت شمن الماتش كان المغرب في كومور ملي مشاو يلعبوا في كومور. وي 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 وتيران سينتيتيك. سانتيتيك على هادشي كنقول لك سانتيتيك بوتي تيران جمهور قريب الشمس يمكن لوميديتي سا ايكيليبر ما تقدرش تسنى بواحد اللي كان كيطير في لوروب تشامبيونز ليغ لعب الاربع يمكن ضد دورتموند ولا كتجيبو في كومور وضرب يمكن 10 السوايع الطياره ماشي سهل. انا انا نحكي لك انيكدوت. انا كنت كنسطا كنتبع تو لي ريزولتا ديال ليكيب ناسيونال ملي كنت صغير. ومره ملي كنت كنشوف المغرب كيمشي باغ اكزومبل الملاوي كيربح غير بواحد كنت كنقول واه كيفاش حشومه نربحوا غير بواحد كيفاش شنو هادشي ما يمكنش حنا المغرب. حتى دخلت انا في ليكيب ناسيونال وبديت كنلعب في هاد البلاد وكنخرج كنربح بواحد كنقول والله والصحابي ديال الحومه ديالي فرنسا كيقول ربحتوا غير بواحد كنقول الحمد لله ربحنا غير بواحد. والله سير لا. تلعب لي وتلعب ليكيب تمشي ليكيب دو فرانس مع اللي داروا في كاس العالم يجيبهم في الافريك وتشوف ماشي بيان سي سور ما سي سهلاش ما سهلاش. غير واحد لو ماتش ما عرفتش واش عرفتي عليه وليد في 98 pour la qualification de la Coupe du Monde ديال 98 كانت كونتر الكابون وربح المغرب ب 4-0 افون لا فين ديال الماتش جو بونس لا دوزيام مي بون بداو كيشيروا بالحجر والجمهور هبط اي لو ماتش ما كملش. ما حكاتش. ديجا راه تما اي لو ماتش كونتر لو غانا ديال 2-2 حتى هو زعما ملي كتمشي لافريك راه لا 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 لافريك سي سبيسيال على هادشي خصك ديما ترد البال ولا ما مشيتيش ا 200% مونتالمون ما دير والو في الافريك. اكزاكتومون. بون نرجعوا لاكور دافريك هذه ديال 2004 الماتش الاول كلشي كان كيقول بون كونتر نيجيريا سي كيس كون فا فير. بدات لا كونفيونس سو غاني بروغريسيفمون. انتوما فاش بديتيو نتوما كتلعبوا ديك الساعات فو ديزيي كو اون بو الي اون فينال في الاول ولا كتقولوا بون فا فير سكون ا فير وصلت عندي؟ لا الصراحه اي واحد مني مشينا باش نديوها باش ما نكذبش دابا الوقت داز اي واحد مشى باش يديها. نافي ان ايكيب دو كومبيتيتور كنا عارفين لي كاليتي ديالنا. انا كنعقل ملي مشيت كنت في اجاكسيو والمدرب ديالي كان بيجوتا وشاف الجروب قال عندكم جنوب افريقيا باسكو الناس كينساو من جنوب افريقيا كانت فرقه قويه مشات لكاس العالم حتى هي في 98 وكانوا عندهم فرقه ونيجيريا قال لي واش عندكم فرقه باش دوزو بريمي تور بعدا غترجع دغيا واش غنمشيو بعيد. كنعقل كيقول لي شكون اللي عندكم في الفرقه وانا قلت له عندنا ديك الشماق ديال بوردو بدا بعد كيبدا جواد الجزائري قال لي ما ديروا والو. دونك كان عندنا ديك الثقه نقول لك الصراحه كان عندنا الثقه من بعد كتعرف الكره واخا تمشي بالثقه ولا ما تقاتلتيش في التيران ما تجيب والو. اشوف ملي كتشوف في ليكيب اللي كان عندنا دابا في هذا الوقت يمكن ما تقدرش تلحق ملي كتلعب الكره كتعرف لي كاليتي ملي كتشوف مروان كتعرف ملي عندك ان اتاكون فيوتور دو تري تري او نيفو. يوسف حجي الناس ما كيحطولوش القيمه ديالو مي يوسف سي ان تري تري غران جوور تري غران جوور. lui pareil ما عندوش زهر comme en termes médiatiques que son frère parce que pour moi il est aussi talentueux que son frère très efficace devant le but. Mais c'est vrai que tu as parlé d'un point très très important parce que il est resté toujours l'ombre de Mustafa. Parce que Mustafa, on dit toujours que sur le plan footballistique, il est plus spectaculaire, plus beau que Youssef. Youssef, effectivement, il marquait, mais il n'avait pas l'élégance de Mustafa. Je ne sais pas, est-ce que tu es d'accord ou pas? Mustafa, il a mis des buts importants. Il a mis des buts importants pour l'équipe nationale à des moments clés où tu vas obligé de te souvenir. مع النرويج غتحكى على النرويج ديال مصطفى لو سيزو ريتورني مع الميسار. دونك البوت مع الميسار في الرباط كاليفيكاسيون كوب دي موند اللي حتى له كماتش. دونك ديما مصطفى غيبقى عنده لو كاريزم ديالو في التيران. مي يوسف سي ان جوور تالونتيو تا هو. يوسف تهز جواد تهز موحى ملي كتشوف موحى يجو ان ليغا كان عندك لا كاليتي. ملي كنهضر لك على النور
وملي كنهضرك على اللور ملي عندك وادو طلال والنيبات غير سير تنعس وما تخافش فهمتي زعما لا Exact. ديفونس سنترال سيتي تري تري فور تري تري فور Donc, وما نساش كيلسي السفري bien sûr, كيلسي السفري milieu récupérateur. اه Bien sûr. Non, جونج c'était une équipe اللي كانت زوينه. يوسف السفري كان عقيسي حتى هو، كان المختاري، وكان موحى. والقدام كان ديك الساعات يوسف، كان مروان، كان جواد، كنتيو انت، كان طلال، كان نيبات، كان وادو. بون وادو نيبات كيتبدلوا. كان ما كانش كريتيان باسيل ديك الساعات، لا مازال ما جاش. لا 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 في يعني لاكوش كان كيلعب اكرم روماني ولا اكرم روماني ولا حسين مع مرة كيحط حسين في لاكوش Exactement, comme gardien, il y avait des cercles pour lui. Donc, les matchs ils jouent progressivement. La confiance a commencé à se gagner progressivement. C'est comme des cercles. في الماتش الاول هو اللي كان مهم، هو اللي حطتنا الثقه اكثر باسكو نيجيريا في هذا الوقت جيو كوشا نوانكو كانو بابا يارو عندهم فرقات هما في المستوى ياكوبو سي كوم اون فينال كتبدا الماتش الاول اون فينال ومني اون فان ماتش تري سوليد ملي ربحنا هذا الماتش قلنا شوف ولا ربحنا نيجيريا غتخاف من شكون في لافريك فهمتي اي فرقه سي الميم نيفو ماكسيموم ديال نيجيريا فهمتي ودايوغ نيجيريا مشاو للدومي فينال حتى هما Tout à fait. الاخر Tout à fait. Tout à fait. D'ailleurs, le match, نقدر نقول لك ديال le déclic, كان هو الماتش ديال l'Algérie. C'est là où on a vraiment senti la pression ديال بصح. باسكو الجيري ماتش تربح ولا تخسر ولا خسرتي غتدخل للدار Oui. وحنا ردينا لا بريسيون في هذا الوقت باسكو ملي كتبدا لو جروب كتقول كاين 3 ماتشات بعدا غتلعبهم ملي كتوصل الكارت فينال ولا خسرتي صافي تهز الطياره على غدا ما بلا ما Tout à fait. تفكر راك في الكلوب ديالك دونك كتعرف هو هذا الماتش خصك دوزو اون بليس لو سيناريو علاش لا كوب دافريك ديما ما غاديش تنسى هاد لا كوب دافريك باسكو هذا الماتش بغيتي ديرو في ان فيلم السيناريو ما ديروش هيدا فهمتي غديرو هيدا Bien sûr, exactement. زعما Exactement. يمركيو في الدقيقه 80 ولا 81 80. انت في لونغاجمون انا كنعقل كضرب البوطو دونك كتقول بوطو ما بغاش تدخل كتقول صافي ودقيقه يمكن 94 كدير ليغاليزاسيون زعما اي سوبورتير اللي غيكون في التلفازه غيقول صافي الماتش سالا وملي كتماركي كيرجع في الماتش لا هي سيتي هيستوريك. هذاك لو ماتش صيدنا حتى في لا فينال باسكو vous avez marqué à la dernière seconde وحتى في لا فينال tout le monde disait que on va encore égaliser. مي سي شوف ان سيناريو باش تدخل في ليستوار ديما خصك فرقه حتى هي ملي كتلعب مع الجزائر سان ديربي مغربان دونك شوف دير هذا الماتش مع المالي وحتى واحد ما يمكنش ما يعقلش فهمتي باسكو كيبقى غير المالي كديروا مع الجزائر ولا مع الميسار ولا مع التوانسه ديما غيبقى لك دونك جا هذا الماتش اون فا دير سا ريكونسيلي البوبليك ماروكان مع ليكيب ناسيونال في هذا الماتش فهمتي دايوغ هذا الماتش هذا ابخي لا فيكتوار لو ماتش ديال مالي دايوغ الناس كينساو هذاك الماتش ديال لا دومي فينال تيلمون c'était de l'acquis match ديال demi finale contre Mali 4-0 et là la finale contre la Tunisie peut-être je dis peut-être وليد كون كان داك الماتش ملعوب في شي بلاد اخرى من غير تونس كان المغرب غادي يربح يمكن بالحق شوف ملي كتلعب لا كوب دافريك على الاكستيريور ديجا ماشي سهله وبالحق ولا تحتي اون بليس لو بي اورغانيزاتور في الفينال زعما ولا ديتيها مع البي اورغانيزاتور في الدار ديالها بلوس كان اكسبوا دونك درنا اللي علينا بالحق ما درناش لا فينال اللي كان خصنا نديرو يمكن اون مونكي ديكسبيريونس ما عرفناش كيفاش نجيري وتا هما صيدونا التوانسه في هذا الماتش بقينا بزاف في لوطيل ملي كنا خصنا نخرجوا عطلونا في الطريق جينا معطلين ما درناش لي شوفمون ديالنا بحال اللي كان خصنا نديرو بزاف دي بتي ديتاي اللي مع ليكسبيريونس من بعد تقول تصيدنا فهمتي بالحق في الاخر لا تونيزي زون في بيل فينال باش نقولوا الصراحه زون في بيل فينال زون ايتي سوليد 20 بروميير مينوت نقولوا الصراحه ولا كانوا ماركونا 3 بوت كان سالات الفينال فهمتي ومن بعد الكره كتبقى هي هذه ما ولا ندمتي في هذا الشيء بعدا درنا اللي علينا يا با دو ريغري مع الوقت فهمتي اكزاكتومون لا هي سيتي ان اكسبلوا كيف ما كنقولوا
لو ريزولتا ما كانش كبير 2-1 صغير مي كيف ما كان الحال راه ما وصلناش لا فينال من 76 دونك راه سيتي محسوبه لهاد لا جينيراسيون هادي هاد الاكسبلوير داز لو شابيتر ديال لا كوب دافريك مازال كنعقل لا ريسيبسيون اللي استقبلوكم الناس اللي في المغرب واللي استقبلكم في سيدنا داير مصطفى بيضوضان حتى هو دخل معنا نايف اكراد حتى هو معنا نبي زهير فضال وانس كنسلم عليهم حتى هما في هاد اللايف نسلم هما نسلم عليهم هادو خوتي ولادي هادو اكزاكتومون داير واحد الوليد صيفط لي اليوم ان ميساج ملي شاف لافيش والد قال لي سي كو غراس ا توا il joue aujourd'hui في لو فوس مازال في المينيم وانت اللي قلت لهم هذا راه ولدي صافي خليوه يلعب شكون هذا؟ واحد الوليد مازال صغير مازال في المينيم ما جاب ما بلو دو 100 الولد يمكن ولا حقلت واحد الولد كان باغي يتقيد ومزيان عاوناه باش يلعب الكره. سون هيستوار elle est un peu elle est مؤثره un peu privé c'est social un peu mais ديما كل عام كنت باغي انا نعاون واحد الولد ولا جوج كندخلهم في المدرسه ديال الكره ديال اكزاكتومون وهذا الولد قال لي حرفيا والامانه اصلي باش نوصل للامانه قال لي خير سي والد ما عمري ما ننساه وإلا وصلت ليكيب بريمير ان شاء الله شي نهار سي غراس سي والد. المهم انا وصلت لك الميساج دونك داك العام مورا لا فينال مشيتي لراسينغ سانتاندير 2004 مشيتي لراسينغ سانتاندير دونك tu as changé de championnat. Le style espagnol est différent du style français. شنو بان لك الفرق في هذا الستيل اللي تبدل وليد؟ شوف ملي وصلت اسبانيا الفكره ديالي ديال الكره ما مونتاليتي دو فوتبول elle a changé complètement. Les Espagnols ils ont une mentalité complètement différente que le football français. Attention, le football français il y a beaucoup de qualités, la formation, le côté tactique, le côté athlétique. Le football espagnol c'est différent. Le côté technique, la relation à l'espace, à la qualité technique, le rapport au ballon, il est complètement différent. Ou le public, le Cora, c'est le bled d'El Cora, c'est un pays qui adore le football. Tout à fait. Ils connaissent le football, ما تصايدهمش ولا راك عندك في رجليك غيعرفوها ولا ما عندكش غيجروا عليك دغيا. Et c'était une bonne expérience. أنا اللي كيبقى فيا في سانتاندير هي ملي وصلت سانتاندير c'est un rêve. نلعب في لا ليغا فهمتي سي ان ريف نلعب في لا ليغا اي دبليسيت انا درت لا بلو غروس دي بليسيور درتها في سانتاندير قبل ما تبدا البطوله والصراحه من بعد مع الوقت كتبغي تكذب على راسك بحال مع الوقت كتشوف عمري ما رجعت في النيفو ديالي والمستوى ديالي مور هاد لا بليسيور درت دوبل فراكتور تيبيا بيروني قبل ما تبدا البطوله كانوا كيقولوا ما نقدرش نلعب الكره من بعد دوك بقيت شي 6 شهور ولا 7 شهور ما لعبتش ومني رجعت عمري ما لعبت ما رجعت في المستوى ديالي هاد لا بليسيور قطعت لي لون ديالي الحق سي ان اكسبيريونس كنقول ديما ولا ما تبليسيتيش ولا ما دوزتيش لا كونكورونس ديال الصح في الكره ولا ما تعذبتيش عمرك ما تعرفش الكره بصح وديما كنقولها للاعبه ديالي ملي كتكون بليسي خصك تعلم لا بليسيور باسكو لا بليسيور سي لو بير كي بو اريفي او فوتبولور ou tant que la blessure m'a jeté, tu penses toujours que ça arrive qu'aux autres. Tu dis toujours, ah, moi, la blessure, moi, je suis protégé, ligament croisé, عمري ما درتو, pubalgie, عمري ما درتها, وملي كتوصلك كتروم. Et si t'es pas fort mentalement باش ترجع, tu peux pas revenir à. حيت دابا مثلا ريكافري ديال اللعاب ابار يعني لا ريكوبيراسيون ديالو فيزيك راه خصها ريكوبيراسيون مونطال. Et ça c'est très important. كنهضروا على sur le plan mental الا كان الواحد فور مونطالمون راه يقدر مثلا البليسور اللي غادي يقدر يرجع في 6 شهور يقدر يرجع في 4 شهور ويقدر الا ما كانش فور مونطالمون فعاد ما يرجع في 6 شهور يرجع في 9 شهور واخا يكون هو فيزيكمون واجد ولكن مونطالمون راه ما واجدش مي انت ديك الساعات كنعقل يافي دو كومبا وكنعقل على واحد الماتش مع ريال مدريد الا عقلتي كتلعب مع ريال مدريد وكتلعب مع الجالاكتيك داير كان واحد الوقت كان وقع لك واحد التاتش انت وبيكام الا عقلتي وي شوف العام الاول لعبنا في برنابيو كانوا لي جالاكتيك وكانوا اون فورم هذا العام كانوا كيدبزوا على البطوله مع البارسا وعمرونا بخمسه وكانوا يحطونا 10 سي باغي زيدان كان كيطير فيغو رونالدو بيكام ما كانش العام الاول جا العام الثاني
كانوا روبرتو كارلوس، كان غوتي. وهنا كتشوف الفرق. شوف اللي مزيان وديما كنقولها للعابه ديالي، l'avantage quand tu te frottes contre des très très grands joueurs, Oui, tu te rends compte vraiment qu'il y a une différence معاك. فهمتي؟ هنا كتقول واخا نخدم واخا ندير اللي بغيت، هادو مع عند الله، جا الله قال لهم انت غنعطيك كلشي، وان بليس خدامين. دونك ملي كيخدموا ان بليس كتشوف الفرق. ملي كتشوف زيدان، كتشوف رونالدو، كتقول يا دي جالاكسي دو، على هادشي كانوا كيعيطوا لهم لي جالاكتيك. bien فهمتي؟ sûr, سي bien فالابل sûr. رونالدينيو، سي فالابل. سي لا كو tu te rends compte que en plus انا ملي وصلت لا ليغا، كان لا ليغا ديال لاس استرياس دي زيتوال. اي كلوب كان عندهم دي غران جوار. كتمشي لفيلاريال عندك ريكالمي، كتمشي Oui, الفالنس كان بابلو ايمار، كتمشي لسيفيا كان كانوتي، باتيستا. اي كلوب فرقه. alors d'ailleurs ديك العام في 2004 هي فاش جا رونالدينيو للبارسا. هي هاديه العام الاول ديالو. وانا الماتش الاول ديالي مع البارسا في كامب نيو، دونك بلا انت بلازا. كتهضر على لو تري اون نيفو. Direct, direct, direct. Là, là, une grande expérience. Anna Dima, je prends toujours les expériences pour. C'est toujours intéressant. Ma carrière de joueur, elle m'a beaucoup servi pour être entraîneur. تعلمت بزاف في اسبانيا، تعلمت énormément, énormément. في الكرة، في les séances d'entraînement, كلشي بالكرة. Le travail athlétique بالكرة, la mentalité, la pression. ملي كتكون أجنبي في اسبانيا، quand tu es étranger en Espagne, pour réussir, c'est très difficile. Parce que هما اش كيقولوا؟ جبناك من برا، خصك تكون احسن من اسبانيولي، ولا ما راك تي با ميور كان اسبانيول كيحيدوك. دونك عندك Exactement. لا بريسيون ديال الجمهور، ديال الفرقه، كتسنى منك اكثر. دونك سي une bonne expérience. Et sur le plan technico-tactique, c'est une autre vision. Donc quand tu mélanges l'école française et espagnole, c'est un bon mixte. Pour moi, c'est اكزاكتومون. extraordinaire. داير لا ماجوريتي ديال اللعابه اللي دازوا معايا في لي لايف، ومنهم نايف اكراد، وكنوجه ليه التحيه، قال لي سكيلا ابخي من وليد ركراكي ما لقاش فرق كبير مني مشى لديجا. علاش؟ لان قال لك ديجا هي بهذاك لا مونطاليتي بروفيسيونيل في التعامل ديالك مع لي جوار ديال الفتح اون طون كونترينور. وانت ديجا ديجا مورا سانتاندير رجعتي لديجا، جا سيني ا ديجا. درت دونك شهور باسكو المدرب كان رودي غارسيا. وي اللي قلت لك رودي غارسيا هو اللي لاعبني ملي كنت في الأوات معاه، هو اللي خرجني، هو اللي عاوني. صراحه عمري ما نسى الخير ديالو باسكو تيق فيا. مي رجعت معاه باسكو في سانتاندير ما بقيتش كنلعب. المدرب سيتي الكابتن مونترينور، ما بقيتش كنلعب وكان خصني نلعب. وهو قال لي اجي دوز 4 شهور 5 شهور باش نردك في لا فورم ديالك وتعاوني. كان باغي يطلع البريمير سيري مع ديجون، ودوزت 6 شهور معاه. هو من بعد مشى لومون وانا مشيت لغرونوبل. انت مشيتي لغرونوبل، وديك الساعه tu étais toujours sélectionné en équipe nationale، كنتي مازال كتلعب مع ليكيب ناسيونال، ماشي بحال الاول. لا، وقفت ليكيب ناسيونال مور لا كوب دافريك ديال ميسا. مور لا كوب دافريك ديال 2006. 2006 مور لا كوب دافريك 2006 وي. وقفت. كان فاخر هز الفرقه. مشينا للميريكان، درنا نتورني الميريكان. Après, je sentais que ça y est, la magie de l'équipe nationale, les jeunes, ils voulaient prendre le pouvoir. Ils sentaient que ça y est, il fallait qu'ils prennent le pouvoir, c'était leur temps. Moi, ça a été un gros problème dans la carrière d'Yelou. Dans ma carrière d'entraîneur, je suis quelqu'un qui dit les choses. C'est pour ça que je suis très frontal. Donc, tu as sans citer de nom, toi راك ماشي ما بقيتيش في المستوى ديالك، خصك تحت كثار وخصك دير. والدراري لي جون يكومونسا بلوز اكسبتي هذا لو ديسكور. دونك قلت حسن نوقف ونحطي لو comment dire, tu donnes le coup de main pour que eux ils continuent l'aventure. وهادشي اللي درنا. رجعت. ملي رجعت c'était plus en tant que grand frère. رجعت مع لو مير، كانوا عندهم مشاكل في الجروب، كان عيط لي في الكاليفيكاسيون كوب دي موند مع الكاميرون ومع التوغو. C'est les 2 dernières sélections, mais entre-temps, ما بقيتش باغي نرجع. صافي. D'ailleurs, مع الكاميرون, je me rappelle bien كان le match FES, le dernier match de qualification de la Coupe du Monde de 2010, et on a perdu 2-0 contre le Cameroun. Ça, c'est انا رجعت لالي في دوالا والتوغو في الدار. ملي سقل بينالتي حمداوي مع التوغو 1-0. كان خسرنا. Tout à fait, أقل سريع. Donc, هنا ديك لا بيريود tu as passé Dijon, موراها tu as passé Grenoble,
Grenoble 2007 2009 ou après Walid بدا كيفكر بان il est temps peut-être d'arrêter de jouer. فوقاش بديتي كتفكر بان كتقول صافي il est temps d'arrêter, il est temps de se convertir. انا ديجا كنت كنفكر نكون مدرب. على فن ما كارير كنت باغي نكون مدرب. ملي ساليت الكورة جي بوكو دوبورتونيتي. كنت كنخدم في بين سبور في فرنسا ملي حلت لاشين. Il y a beaucoup d'agents qui me contactaient باش نخدم معاهم en tant qu'agent, mais ça me m'intéressait pas. Et je voulais faire entraîneur. Donc, ملي وقفت مع Grenoble, وقفنا première série, on avait fait un bon maintien. On était parti demi-finale Coupe de France. Oui. كنت كنلعب, ça se passait bien. Et ils m'ont pas reprolongé. Quand on a dit 33 ans, ils m'ont pas prolongé. Donc, c'était le choix de l'entraîneur et des dirigeants. Et où j'avais des offres de deuxième série en France. Et c'était où نبقى نلعب à 33 ans, 34 ans, نبقى نلعب 2 ans ou là 1 an en deuxième division. Mais ça, j'avais plus le, ما بقاتش عندي deuxième série. Mais quand tu as joué en première division, c'est difficile de retourner après en deuxième division. قلت حسن نبدا نفكر في les diplômes. نبقى déjà j'anticipe la reconversion. Donc على هادشي رجعت la région parisienne. باش نبدا لعبت مع ان كلوب اماتور كان فلوري ميروجيس, un club amateur de la région parisienne. Oui. Ils m'ont contacté, donc on s'est mis d'accord باش ندوز les diplômes. En contrepartie نلعب معاهم, و je les aidais aussi un peu في الكلوب. Donc هادشي اللي درت عامين ونص دوزت les diplômes. C'est très difficile en France de douzer les diplômes. C'est beaucoup d'énergie, beaucoup de temps. كتمشي بحال اللي كترجع للمدرسه, فهمتي. Exactement. Donc, c'est des sacrifices. دوزتهم et j'ai pas regretté parce que voilà, ربحت بزاف د الوقت. jusqu'à ce que après خصك un peu de chance. رشيد طوسي عيط لي باش نجي معاه ورشيد بن محمود l'équipe nationale en tant qu'adjoint. Et ça, c'était une offre extraordinaire. وفاش عيط لك رشيد طوسي باش تجي ليكيب ناسيونال, سيتي داك اللعبه ديال إعادة البناء, parce que c'était après l'époque Eric Eretz, les résultats étaient catastrophiques. Un premier tour de la Coupe d'Afrique ديال Gabon, on a du mal à se qualifier. Donc مشى Eric Eretz, où il y avait beaucoup de الهضره ديال ولاد فرنسا ولاد المغرب علاش ما كيلعبوش هذه البطوله اكسيتيرا. دونك جيتيو نتوما في داك لا بروميير بيريود ديال اعاده الهيكله. كنا كنشوفوا وليد الركراكي مدرب مساعد ديال رشيد طوسي, ما كناش متفاجئين اونيتمون, ولكن كنقولوا سي اون نوفيل اكسبيريونس بور وليد. انت ديك الساعه ملي وليتي كتجلس في البوطوش في ليكيب ناسيونال, ما حسيتيش بالثقل؟ لا, le premier rassemblement hier حسيت به parce que ملي كتوصل كنتي ancien joueur de l'équipe nationale. وصلت كانوا الدراري شي وحدين اللي مازال انا كنت لعبت معاهم, كان حسين خرجه, كان مروان نادر كان مازال نادر المياهري كان مازال هو. كانوا بزاف الدراري اللي كانوا كيعرفوني حتى هما. دونك ماشي سهل. وملي كون تو باس لا باريير, ملي كنتي لاعب كدوز مدرب, سي ان اوتر ترافاي. خصك avoir de la personnalité باش توري لهم اللي صافي دوزت un autre travail. Il y a le respect, mais on travaille. Après, il faut quand même féliciter Rachid aussi, parce que عمري ما نساش الخير ديالو, parce que باش يفكر فيا ويجيبني في هذا الوقت. والناس كانوا كيقولوا كيفاش كيجيب وليد, عمره ما دار مدرب, دابا عاد هز الدبلوم كيجيبوش غيحتي اكثر في المنتخب. ما كانش سهل, وجابني وحتى لي الثقه انا ورشيد بن محمود. حتى رشيد بن محمود تعلم بزاف منه, باسكو اللي تاع ادجوان في لي بيي دو غولف, اللي عنده غروند اكسبيريونس, علمني بزاف. وهذا العام ديال المنتخب جي بوكو ابري, عاونتني بزاف قبل ما نمشي لو فوس. هذه اللي عاونتني, باسكو جبرت اون نوفيل مونتاليتي ديال لي جوار. واخا كنت ساليت الكره قريب منهم, مي سافي ديجا شونجي, لا مونتاليتي كانت ديجا تبدلت. وليد, يا جواد الزايري qui vient de nous rejoindre, راه كيتصنت لينا كيشوف فيك دابا, il vient de envoyer un message. J'ai dit que tu n'avais pas eu la carrière que tu méritais. Hein. Tu sais très bien que je le pense. Hein. Tu aurais dû finir au Real, toi. قال لك تبارك الله على وليد. وليد déjà avec nous en équipe nationale, il avait la mentalité des leaders. Ça c'est le commentaire ديال جواد. جواد c'est mon petit frère. Mais à chaque fois كنت كنهضر معاهم الدراري,
ديما حتى في 2004 كنت كنقول لهم نقول لك الصراحه تشوا مره كنقول لهم كنت كنقول لهم شي حوايج في هذا الوقت ما كانوش كيتيقوا. ملي سالينا الفينال كانوا شي دراري كانوا كيبكيو حصلنا الفينال كانوا كيبكيو وانا الاول كنت كنبكي. وكاين دي جون بلا ما نقول الاسم ديالهم كانوا بحال اللي كيقولوا مالهم هادو كيبكيو صافي خسرنا باسكو هما ما كانوش كيردوا البال ملي سين فينال دو كوب دافريك المغرب من 96 ما مشاتش وما كيعرفوش الثمره اللي خصك باش تمشي للفينال عاوده او تعاود الفينال بالحق. حتى انا مع الوقت دابا كنرد البال هما كانوا عندهم 20 سنه 21 اش كتقول غنرجعوه حنا عندنا الطالون غنرجعوه وفي الاخر كتشوف حتى واحد ما رجع الفينال بهذا الوقت دونك كتقول et tu avais la chance ديك الساعات encore une fois d'aller en Coupe du Monde d'Allemagne 2006. On disait on a encore 2 ans pour aller, on a le potentiel, on va se qualifier. D'ailleurs, le match là, le dernier match était contre la Tunisie. C'est une génération, la 2004, les anciens, cette génération, elle aurait mérité d'aller à la Coupe du Monde ou la Haja. Parce que quand tu vois Chama, Zahiri, Haji, Hussib, ensuite tu as des jeunes joueurs qui sont arrivés, Basser, Kano Andoum, Skitiwi, Hadrari, c'est pas qu'ils n'ont pas mérité parce que tu n'as que ce que tu mérites, peut-être qu'ils n'ont pas mis assez de sérieux, peut-être Mardouche el Bel, qu'ils font encore plus de sacrifices pour l'équipe nationale. Tout ça. Mais vu le talent ils auraient dû y aller. Mais l'Afrique, c'est pas que le talent. C'est beaucoup de paramètres. Ok, Bram Ktaboulah. Le maximum. Exactement. D'ailleurs, هنا فاش رجعتي انت en tant qu'entraîneur adjoint مع l'équipe nationale ديك الساعات مع رشيد طاوسي لعبتي ولا qualification de la Coupe d'Afrique que vous avez joué la Coupe d'Afrique dès 2013. مشينا جنوب افريقيا درنا 3 تعادلات. Oui. Écoute, مشينا رشيد واخا الناس كيهضروا رشيد لا في du très bon travail en équipe nationale. المشكل في المغرب ملي كتكون مغربي ما كيحترموكش اي لا بريس الاوليه فهمتي كيحترموكش. رشيد ملي جا مشى في ان بروجي ما مشاش في 2013 باش ديها ولا دير شي حوايج مشى قال غنعاولوا على لي جون Oui. غنبدلوا لا مونتاليتي. D'ailleurs il a pris un choix fort ما جابش حسين alors que Hussein il aurait mérité d'y aller mais il a fait le choix fort. شنو دار شمن شوا دار الحمادي. Oui. قال انا كنثيق بالحمادي وغنوجه للحمادي. Donc c'était un choix. كان باغي يحطي ويمكن حتى لو بغاسار لبن عطيه en tant que capitaine. كان امرابط كان جاب براده كان جبنا لي جون ديال الاولمبي اللي كانوا لعبوا لي جوز اولمبيك فهمتي Les joueurs des championnats nationaux. وكان في الدار كان ميكست كان لا فان ميكس ويبريباري لافونير. درنا 3 تعادل بروميير ماتش درنا تعادل مع اوغندا يمكن لونغولا درنا تعادل مع الكاب فير. هذا الماتش هو اللي المغرب كانوا الكاب فير وفي الاخر شفت الكاب فير في هذا عامين كانوا في المستوى دونك سي دوماج ديال الكاب فير كان سميتو بلاتيني تيلمون هذوك لي جوار ديال ما كانوش معروفين. Là, c'était une bonne expérience. C'est dommage parce qu'on aurait mérité, je pense, de passer. Le dernier match مع جنوب افريقيا كنا رابحين بجوج واحد كان حافظي ماركاو في 10 دقائق التعادل. On a fait quelques erreurs parce que c'était aussi notre première expérience avec l'équipe nationale, mais je pense que Rachid aurait mérité de continuer au moins 1 an ou 2 ans de plus pour aller au bout du projet. ما خلاوش في الاخر كتشوف ملي مشاو لكاس العالم دابا مع ايرفي كتشوف بيلوندا كتشوف الحمادي كتشوف امرابات كتشوف بن عطيه كتشوف شي دراري اللي كانوا في 2013 كانوا داروا هاد لا كوب دافريك فهمتي اللي بغيت مره عندكم بروجي لو طون كيز اريف ا ماتوريتي هاد الدراري يفو كيزي دي موفيز اكسبيريونس يخسروا دي ماتش باش يتعلموا باش ما يعاودوش هاد لي زيرور. مي في المغرب مالوغوزمون ما كنصبروش. اكزاكتومون دونك انت مورا هذيك الاكسبيريونس ديال لا كوب دافريك مع رشيد طاوسي تم الغاء العقد ديال رشيد طاوسي ما بقيتيش تنتمي مع ليكيب ناسيونال ولكن كنسمعوا والد ركراكي يعين مدرب الفريق الفتح الرباطي. وعرفنا ان الفتح الرباطي في السنوات اللي قبل
مني داز مع السي حسين عموته ولا اللي مداز مع جمال السلامي كان عندهم واحد البروجي اللي هو واضح ان بروجي ا لون تيرم كاينه اون ستابيليتي وكاين لي ريزولتا دونك هاد لا ستابيليتي وهاد لي ريزولتا او ميم طون نيمبورت كيل اونترينور غادي يجي il va mettre la pression عليك باسكو لي زونترينور اللي كانوا قبل منه ils ont réussi donc par défaut هو خصو il doit réussir Anas nous a envoyé un message قال لك جابوا ديال المنتخب الاولمبي وما جابوش كابيتان دريس فتوحي داكور هذا سي لو ميساج ديال نوتر امي انس دايور انس pour te passer le message وليد قال لك ذاك المره فاش داز معايا في لايف قال لك son souhait c'est de voir وليد الركراكي entraîneur de l'équipe nationale المهم هذا ميساج ديال انس نوصلوه لك ما نهضرش في هذا الشيء صافي نو سي بيان بزاف الناس ديما كيسقسوني في هذا الشيء مي c'est une question qui pour moi ماشي d'actualité عرفتي دابا انا moi je suis sur un nouveau projet il y avait une opportunité l'année dernière ملي مشى Hervé voilà on a fait un choix في la fédération logique donc voilà il faut accepter ça je pense que j'étais même pas dans les trois ne m'a contacté donc pour au moins proposer un projet donc mais moi l'équipe nationale pour moi c'est je suis trop jeune pour prendre l'équipe nationale après le FUS c'est pas que ma qadar c'est pas une question de c'est qu'aujourd'hui j'ai trop l'envie d'entraîner كل نهار فهمتي كل نهار c'est عندي الجروب ديالي c'est تكون عندي un objectif كل سيمانه نمشي فهمتي دوزت 5 سنين في le FUS c'était une expérience qui était intéressante qui m'a fait grandir en tant qu'homme et en tant qu'entraîneur mais sélectionneur c'est un match tous les 3 mois شوف دابا مع الكورونا c'est un match tous les ans فهمتي ما كتشوفش donc je pense que c'était pas le moment كلشي مع عند الله mais c'est bien que les gens pensent à toi فهمتي ça veut dire que راك خدام من ناحيه les gens pensent à toi وليد les gens زعما ماشي انا اللي غنمشي عليها ولا غنجري ولا غنبدا ندير ديك بحال اللي كيديروا شي واحدين ديك تعيط واحد هضر عليا ولا دير moi je travaille تجي مورايا بحال اللي tous les clubs ils sont venus me chercher ولا بغيتيني راني هنا فهمتي تعرف فين تجبرني mais ben t'as pas besoin pour qu'on parle de toi tes résultats parlent de toi et دابا هذاك الفتح تبارك الله تشافيت حل لينا شابيتر ديال الفتح وغادي هنا غادي نتعمقوا فيه مزيان باسكو لي جون اتوند depuis tout à l'heure Walid l'entraîneur tout le monde a connu Walid le joueur mais هنا les gens moi je suis le premier maintenant Walid moi je te connais ça fait 20 ans peut-être ou la combien d'années en tant que joueur ولكن هنا on n'a jamais eu l'occasion d'échanger ni de style l'étape entraîneur qu'est-ce qui a changé pour la personnalité de Walid ملي ولا entraîneur officiel de l'équipe ديال الفوس شوف ديجا بالنسبه لي سيتي اكستراوردينير نجي الفوس باش نقولوا الواقع ولا كنت انا ملي كنت في المنتخب كانوا عيطوا لي 2 3 كلوب ديال البطوله دي بتي كلوب دون الحسيمه دون دي كلوب اللي كانوا il faut leur donner le mérite كانوا شافوني في ليكيب ناسيونال كانوا باغيين يحطوا لي الثقه مي انا كنت كنقول ولا نبدا في المغرب je savais que c'était le FUS, le meilleur club pour commencer. Parce que j'avais 38 ans, j'allais faire 38 ans pour ma première expérience. C'est un club qui a un projet, qui a الوقت ماشي كيجيو كيقول لك خصك تدي كلشي دابا ولا ما ربحتيش ولا كيجيو كيقولوا لك شوف غنديروا ان بروجي sur 3 ans. ديما كيحطوا لك il y a chaque fois le FUS كيخدموا هيدا un projet sur 3 ans. Et au كيحطوا لك des objectifs. Donc, le premier objectif à Namni Malfus, c'était d'abord de gagner un titre tous les 3 ans. Un titre tous les 3 ans. On dit 3 ans, ben, je me dis un titre. Bien sûr, le cycle. Rattez le cycle. Préparer l'équipe, maintien, titre. Voilà. Alhamdoulilah, Anna, ce jour, dites le premier titre. Oui. Donc déjà, les 3 ans, les Canadiens, Anna, déjà, les 6 mois, dites un titre. Donc déjà, mais si quand tu me déjà les 3 ans, dites l'objectif. Donc, il te donne un projet, une vision, avec une vision, et tu participes à la vision. Qui va chauffer le club, donc le premier objectif, qui a un titre les 3 ans, et l'arrivée du centre, nouveau centre. Parce que
extraordinaire, un centre digne de l'Europe. كان كيتبنى انا la première année on n'y était pas جا في l'année ديال البطوله في mois de février ولا mois de janvier دخلنا فيه. Donc كان عندنا la préparation ديال هادشي وكان عندنا la préparation ديال centre de formation à l'avenir. Ça c'était le deuxième cycle. Tout à Donc le fait. premier cycle c'était les titres. Donc مشينا دينا كاس العرش العام الاول. كنا نقدروا نديو البطوله العام الاول بحق الدراري ما تاقوش. و la deuxième année on a fait les recrutements adéquats باش نمشيو نديو البطوله. Parce que Oui. c'était l'objectif de la deuxième année parce que كنت انا تايق في الجروب كنت انا عارف عندي الجروب يقدر يديه. Donc جبنا بن جلون رجع جبنا الحواسلي في لي بوت parce que j'avais besoin d'un gardien اللي كان اللي كان عنده un bon jeu au pied. On avait réorienté Khalis défenseur central parce que قبل كان كيلعب milieu défensif. Ah. Fouzir on lui a donné plus de place parce que Fouzir انا ملي جيت il était remplaçant كنت كنثق بزاف عليه. جبنا القناوي باش يعاوننا من الرجاء. Donc on a étoffé l'effectif et là on avait un vrai effectif parce que كان عندنا déjà سكور معنا اللي كنت جبت انا من فرنسا. Donc là on avait un vrai effectif. النايري كان كيلعب في لا droite ولا في لا gauche. كان عندنا الباسل انا اللي جبته. Donc أيوب on سكوما avait une vraie تبع. سكوما. كنت غنسى السباع ديال سكوما parce que Alors, lui vraiment ديال سكوما بزاف ديال الناس كيقول لك ان سكوما سي لو talent qu'هذاك لو joueur a et parmi les talents rares ديال المغرب وبانه ملي يلعب معاك في الفتح بحال عاود عاش. شنو كان ناقص سكوما باش عاود ولا السبع كيف ما قلتي؟ شوف سكوما غير نحكيك كيفاش جبنا. كان كيلعب في خميسات ولعبنا واحد الماتش في مولاي حسن ضد خميسات. وانا ملي كنخرج من الماتش وكنكون مقلق على واحد اللاعب ديال ليكيب ادفيرس سا فو دير كيعجبني فهمتي. ملي كنخرج من الماتش غنقول باغ اكزومبل وهذا شنو فيه فهمات اش بان له هذا سا فو دير كيعجبني سا فو دير كويري فهمتي. وملي خرجت من الماتش عيط للديريكتور جينيرال ديال الكلوب كان سي صغاري وقال لي هو الماتش الحمد لله كنا ربحنا بواحد في لي 10 ديرنيير مينوت. يمكن كان ادم النفاتي كان ماركا وقال لي كيف بان لك الماتش. وانا كنت مقلق على سكوما كنقول عندهم واحد اللاعب في فهمات في كاري كيدريبلي في الميليو كتجي بريسي كيدريبلي بحال اللي لاعب ما سوقوش يهود الدوزيام سيري فهمتي. جا قال لي لا ما كتعرفوش هذا. قلت له لا. قال لي سكوما وكان في الوداد هيدا كيلعب كيقول لي هيدا كيلعب. قلت له ما يمكنش هيدا كيلعب. قال لي لا هيدا كيلعب مرتاح ما كيخافش. قلت بصح. قال لي لا هو كان يدير كارير كبيره وكل شيء وبدا كيعاود لي زعما لا كارير ديال سكوما. وي سالينا الماتش قلت غنتبعوا. شنو بديت كندير اي ماتش ديال الخميسات ملي حنا ما لاعبينش كنشوف فيه كان كيلعب هيدا. دونك ملي شوف 2 3 ماتش هيدا كيلعب قلت خصنا نجيبو هذا لاعب سي ان غران جوور تو سويت. ملي لعبت الكره كتعرف ملي سي ان غران جوور. وقلت هذا سي لا بريوريتي. وشنو تالمون انا كنا باغيين نجيبو تا بن جلون كنا باغيين نرجعوا. انا كنت كونسونطري في بن جلون باش يرجع. والنهار اللي كنا كنهضروا مع بن جلون سي صغاري عيط لي قال لي واش باقي سكوما ولا لا. قلت له ياه. قال لي رد البال هو غيهز التران غيمشي لاسفي. وقلت لا ما يمكنش خصني نشوفوه. وقال لي ومن بعد حنا جاو الناس ديال الكوميتي الناس لا سكوما لا ما تجيبوش سكوما ما تجيبوش. الناس قدامي لا سكوما. ملي كيدور لك هادشي كيدخل لك شويه الشك كتقول كيفاش هذا شنو ذبح شي واحد ولا شنو. قلت انا غنجلس معاه. عيطت له في التليفون قلت له شوف اولدي انا عارف غتمشي لاسفي واش تقدر ترجع الرباط تجي تجلس معايا نمشيو ناكلو بيناتنا نهضروا. قال لي ما كاين مشكل ما نمشيش لاسفي دابا نجي نسمعك وكلشي. قلت له بالحق رد البال يمكن غتجي لعندي يمكن ما غاديش تسيني غير بغيت نهضر معاك باش ماشي خليت اسفي ومن بعد كتجيبني. الولد جا جلسنا هضرنا ساعه هضرنا الرجوله. قلت له اش سمعت قال لي شوف كوتش انا هيدا. قلت له شوف اللي درتي قبل كاينه ولا ما كايناش ماشي شغلي. انا ملي هضرت معاك انا عارف راك ولد الناس كاين شي مشكل شي مطاع انا غنعطيك الثقه ديالي غير رد لي كون راجل وانا غنكون راجل معاك. بحال ولا درتي غلط غنقتلك ولا درتي غلط غنجرب لك. فوالا
هي هذه سكوما سكوما سي ان ارتيست، خصك تعرف تهضر معاه، خصك تعرف تهضر معاه. وسكوما اللي ما كيفهموش الناس خصك تخليه يلعب الكره ديالو. شتي باش تضحك، انا شحال من مره حتى في الكلوب الناس كانوا كيقولوا سكوما كيعطى ما كيفهموش الكره. سكوما سي ان ارتيست، خصك تخليه يلعب. بيان سور ملي ما كيلعبش سكوما هنا كترد البال شنو كيحتك سكوما، فهمتي؟ بيان سور. مي بور نقول لك الصراحه، نقولها، ممكن كانوا اللاعبه كانوا فيهم الغيره في الفيستيار باسكو كيقولوا بحال ولدي بحال تو با ما تكونش امورو ديال سكوما. سكوما سي ان جوار والله، ولا كان مشى لوروب يلعب في ان غران كلوب في لوروب. انا نقولها لك وانا لعبت في لوروب، فهمتي باش انا نقولها لك. باوي. سكوما لعب في لوروب. سكوما سي ان جوار دو تالون جات له من عند الله. داير كيقولوا سكوما روماريو. هو انا كنتفكر واحد ليفينمون ديال روماريو دو توت فاسون، باسكو كيف ما كتقول ان جوور ارتيست صافي ان جوور اللي عنده اون توش بارتيكولير ديالو. داير غادي نفكرك واحد ليفينمون ديال روماريو الا عقلتيه في سميتو مع البرشلونه كونتر، وكان معاه يوهان كرويف، كان خصو يمشي للكرنفال. فاش ولا قال ماركت جوج فاش قال له ماركي جوج تمشي بحال ماركا الثاني كيدير له هكا وخرج صافي دير صافي هكا. ما ونقول لك الصراحه سكوما 5 سنين 4 سنين ونص باسكو جا العام الثاني، عمره ما دار شي مشكل في الجروب ولا في الكلوب، فهمتي؟ دونك ديك الشيء كلشي اللي كانوا كيقولوا الناس كذوب. الولد انا نقول لك الصراحه الولد الناس. وانا زعما خلي الكره، انا عجبني الولد، فهمتي؟ لا بيرسوناليتي ديالو. من بعد بلا ما نقول اسم درتها مع شي واحدين اخرين، فهمتي؟ اللي كانوا كيسمعوا منهم الناس كيقول لي ما تجيبهمش ماشي ديال الفوس، هما ما ردوليش بحال فهمتي؟ هما سور لو بروفيسيوناليسم ما كانوش بحالهم، فهمتي؟ سي سا شتي كاين بزاف ديال لي جوار وليد داير معروفه في الفتح ان بزاف ديال اللعابه اللي دازوا كتكون معروفين بلا ديسيبلين. ملي كنهضر مع الدراري كنلقاهم ولاد الناس. وكاين واحد اللاعب ما لعبش في الفتح، مي انا بيرسونيلمون ما عرفتش، سا ريست ان بوين دو في بيرسونيل ديالي. ملي كنشوفو كيلعب وكنهضر معاه كنلقاه جنتلمان. هو دريس فتوحي. بون جو سي با سي تو اي لوكازيون باش يلعب معاك شي مره ولا باش تهضر معاه شي مره ولا لا. كنعرفو باسكو دريس كان كيلعب فرنسا في ايستر، فهمتي؟ اكزاكتومون. ولا في لون كنعرفو كاين بال كارير. دابا لاعب فين؟ في السعوديه. دابا في السعوديه اكزاكتومون. السعوديه دونك كيدير لا كارير ديالو. سي ولد الناس مربي. بوتيتر ان جور يكون مدرب. عرفتي ملي ما كديرش من كارير مره كوم جوار tu peux la faire comme مدرب. Tu sais le football, c'est pas que le talent, il y a بزاف des paramètres. C'est que la bonne personne au bon moment, c'est que زهر, c'est que pas les blessures, il y a beaucoup de choses. Donc il faut pas avoir de regrets. بحال اللي كنقول لاعب حتى كلشي باش في الاخر ملي كتسالي ما عندكش لي ريغريت تقول علاش كنت كنخرج، علاش ما كنتش كنتريني، علاش ما كنتش كنجري، علاش ما كنتش كنسمع المدرب. سي بوكو دو شوز. Tout à fait. وداير هنا غادي نهضر معاك وليد على هذا لو بوين ديال لا ترانزيسيون. 2013 tu as commencé en tant qu'entraîneur adjoint de l'équipe nationale. نعتذر على هذا العطب الفني الخارج عن إرادتنا. علاش تقطع هذا اللايف. شوفوا فينا هو واش رجع معنا دابا السي وليد. كنعتذروا على هذا العطب الفني. هو دا السي وليد. سي وليد سي ما فوت من عندي تقطع الدنيا هانيه. الله يحفظك. دونك فوالا دازت 1 heure. باردون دازت 1 heure. دونك لي لايف انستغرام بقاو 1 heure كيتقطعوا. D'accord. Donc, ce que je disais avant mes le live, entre 2013 et 2014, يعني في عام وليد كانوا الناس كيقولوا وليد il a pas d'expérience, entraîneur adjoint de l'équipe nationale. Après il signe مع الفتح. Oui, c'est une nouvelle expérience. Il n'a pas ما دوزش بزاف comme entraîneur في الكرة. Juste après كاس العرش, juste après sélection meilleur entraîneur ديال الشامبيونات. العام اللي موراه الشامبيونات وصافه ديال الفينال ديال كاس العرش
Donc, كل شيء ولا كيقول أن effectivement Walid aujourd'hui est un entraîneur confirmé. هاد لا ترانزيسيون وليد ما جاتكش انت غبيت ما جاتكش ما عرفتش كيفاش نقولها لك يعني ترانزيسيون اللي مفاجئه شويه. لا ce qui est difficile quand tu es un jeune entraîneur, c'est de gagner rapidement. Parce que ملي كتربح rapidement ماشي كيبان لك سهله. هكا تقول les idées اللي كدير دغيا كيوصلوا donc ça veut dire que الخدمه سهل. يقدر يبان لك هادشي quand t'as pas d'humilité. بحال انا كنت عارف c'était bien de gagner des titres من الاول باش دير لو طامبون ديالك بحال اللي كنقول باش حتى واحد ما يبقى يهضر باسكو في المغرب كنعقل ملي وصلت اي واحد كيهضر وعنده زهر وكيفاش ما بالحق ملي كتربح اون كوب دي ترون والعام اللي الثاني كتمشي لا فينال وخسرتي في بينالتي باسكو الناس كينساو وكتدي البطوله وكتمشي دو دومي فينال كوب دافريك كتمشي دومي فينال كوب عرب وكتبيع اللعابه باسكو جو بونس كون ا دو فوند moi depuis que je suis au FUS je pense qu'on a dû vendre pour au moins 7 ou 8 millions d'euros حتى واحد ما دارها في المغرب وبيعنا في l'Europe لعابه في l'Europe في les pays du Golfe donc on a vraiment fait un bon projet mais je savais que les années les plus difficiles كانوا غيجيو parce que le plus dur c'était de continuer à gagner parce que من بعد الناس كيستناو كل عام دير البطوله وكل عام تلعب على البطوله حتى الجمهور ديالك ولف كنعقل انا الجمهور كنت كنتلاقى معاه مقلقين كيفاش كنقول لهم حنا اوني با لي غران كلوب دو ماروك خصنا ما عندناش لي بودجي ديالهم لا علاش حنا ما نديوش كل عام البطوله كنقول لهم الرجاء ما داتهاش يمكن دوبي 6 ans 7 ans ولا لا بحال حنا دونك كتولفوا بحال اللي كنقول سي لوجيك سي لوجيك حتى هما لابيتي فيان طون مونجون بحال اللي كيقولوا في فرنسا دونك ولفوا سي بور سا كو لي ديرنيير اني سيتي ديفيسيل في الفوس باسكو les gens ils acceptaient pas que le projet كان تبدل فهمتي كان تبدل خصك تمشي في ان نوفو سيكل en plus حنا كان عندنا السون دو فورماسيون ديالنا دونك ملي كتحل السون دو فورماسيون ديالك وكتخدم مع لي جون خصك تصاري دا ميساج لي جون ديالك ملي عندهم لا بوسيبيتي يلعبوا لا فاسيليتي لي ولا كون باغي نربح ديما ولا كلوب كندير بحال بزاف لي كلوب في المغرب تجيب لعابه 29 30 واخا هيدا t'es pas sûr de gagner des titres mais c'était le plus facile là on est parti sur ce projet c'était pas facile باش انا j'accepte en tant qu'entraîneur ما تدابش على les titres mais في le recrutement بزاف الناس كانوا كيهضروا على le recrutement ولا جبتي ستار ça veut dire le jeune ما عنده aucune chance de jouer bien sûr donc خصك تجيب un calibre اللي ولا غادي تسنى بزاف خصك تجيب un calibre اللي le jeune يمكن يقدر يدي بلاصتو ولا هذا ولا تحيد يقدر يلعب دونك سيتي البروجي وما كندمش نقول لك الصراحه باسكو انا عارف جو سي كو شي دون الفغي اللي درت في الفيس دايوغ لا بروف سي كوجوردي ليكيب وجبتها ça fait 2 ans دابا كتشوف الفرقه اللاعبين كاملين هاهما غاديين يسون دوزيام يا دي جون اللي جايين باش اللي دابا كي تيتولير بن عبيد بالعمري عندك لواني لعبتو كان عنده 18 دابا هما سي دي تيتولير دو ليكيب انا كليت الحصى معاهم دابا يزالي با ماتوريتي مي سي لو ترافاي دو لونترينور هادشي سي الترافاي دو كلوب D'ailleurs, Naif Agrat, il a joué pour le club en tant que jeune. D'abord, il est à Dijon. وكتحس به هو مازال عنده 22 عام مي كتحس به تبارك الله كبير ولكن دابا غادي غنهضر معاك على لو ترافاي دونترينور وليد راه جو سي تري بيان بان الترافاي دونترينور راه كيكون الهيد كوتش سي وليد فين انا لا الصوت ما كنسمعكش مزيان داكور قلت لك لو ترافاي دونترينور انت راك عارف كاين الهيد كوتش وبيان سور كاين لو ستاف ديالو وإلا كان لو ستاف ما دايرش لو كورون ولا شي حاجه حتى الخدمه ديال لونترينور كتاثر انت لو ستاف اللي كان عندك ديك الساعات يافي ان ستاف اللي كل واحد عارف خدمته ومني نذكر مثلا نبيل باها tu as joué avec lui il a لعب معاك en tant que في l'équipe nationale en tant que joueur لعب معاك في الفتح en tant que joueur وانت en tant qu'entraîneur ومن بعد خدم معاك en tant que joueur c'est pas facile parce que Nabil c'est un ami c'est comme un frère d'abord انا déjà il a accepté يجي في الفوس ما كان سهل باش يرجع يلعب في البطولات المغرب كنعرفوا لا كارير ديالو d'ailleurs il a été beaucoup critiqué au FUS ملي جا علاش beaucoup critiqué
على الجمهور ما كانوا كيقولوا جاب صاحبه وكل شيء واخا il a marqué des buts importants Awen il a été très important d'ailleurs je pense qu'il aurait pu jouer encore 1 ou 2 ans les dirigeants ou le public m'a proche donc je l'ai intégré au staff parce que c'est quelqu'un qui je pense a un futur en tant qu'entraîneur aussi donc on m'a donné ma chance il fallait aider aussi les anciens joueurs aussi à intégrer. D'ailleurs, tous mes anciens joueurs, je les encourage tout le temps, donc je l'ai intégré au staff. C'était important d'avoir aussi Nabil pour avoir son œil parce que quand il le vestiaire ou coach, donc c'était important. Donc c'est bien, je suis content parce que Daz a 3 ans en tant qu'adjoint dans le staff. Donc Tawa qui il apprend aussi pareil. Il sait maintenant le métier que c'est autre chose, mais Inch'Allah, j'espère qu'un jour aussi il va voler de ses propres ailes Tawa et se farqa. Mais pareil, c'est que mais c'était un plaisir pour moi. Moi, chaque fois, tant que je peux aider un joueur, un ancien joueur, un Aouno, d'ailleurs, moi, mon staff, je ne l'ai jamais choisi à part Nabil. Mliosat Lefus, qui d'ailleurs, qui a fait du bon travail aussi, parce que maintenant, مع بختي مع ملي خدمت ديت البطولة ديت الكاس فهمتي دونك c'est après جاب مصطفى خلفي qui continue le travail بعد نمشي سينسا فوالا 4 سنين معايا فوالا 4 سنين ونص كيعرف الخدمه اللي دوزنا دونك هو تابع le projet d'ailleurs ملي مشيت ملي سقساوني جو دي كو pour la transition c'était bien de mettre Mustafa parce que كان كيعرف الفرقه وكيعرف الخدمه ديالي باش pour continuer le travail de l'équipe de la saison c'était le plus facile c'était تبقى مع الستاف اللي كان خدام معايا donc c'est bien parce que ça a fonctionné exactement ça a fonctionné ملي كنشوف حتى le profil que ça soit les entraîneurs ou les joueurs حتى اللي دازو في الفوس يعني بدل poste par poste كتلقى ان le profil ديال le joueur reste le même يعني مثلا je dis n'importe quoi je donne l'exemple ديال باطنا مثلا باش كان مع الفتح مني مشى على برا il a été remplacé par un joueur qui lui ressemble le profil le poste ديالو je sais pas si tu as c'est mon idée claire Walid يعني on a essayé de trouver les mêmes profils mais بحال اللي هضرت على سكوما نقدر نهضر على باطنا فهمتي ولا على مروان سعدان فهمتي c'était quoi la réussite d'Yalif les 3 premières années c'est le groupe déjà il y avait de la qualité mais كانوا باغيين يوصلوا وكانوا باغيين يخدموا parce que le rêve ديالهم c'était le même que ديالي انا ديما je les pousse pour aller en Europe pour aller dans des grands clubs au quotidien donc c'est pas facile تخدم معايا كان بزاف الناس كي من برا كنبان مدرب قريب من اللعابه راني ماشي قريب من اللعابه انا je suis très très dur dans le travail et بحال اللي كنقول اللعابه ولكن اللاعبين ديال الفيس كيسمعوني دابا يقدروا يعرفوها اللي ما نجحش معايا ديما كنقولها اللي ما نجحش معايا بلا ما يكذب على راسو ça veut dire que ما كانش عنده النيفو باش يخرج على برا يقدر يلعب في المغرب يقدر يخرج من الفوس يمشي يلعب في طنجة في اكادير في خريبكا في اوجده بالحق ما ينجحش على برا ولا في الرجاء ولا في الوداد فهمتي ولا ما خدمش معايا وكان في المستوى ما يقدروش باسكو ليكزيجونس اللي كندير c'est l'exigence du haut niveau c'est pour ça que كان عندي بزاف souvent de مشاكل مع des joueurs parce que ما قادرينش على هذا المستوى اجي في الصباح خصك تفطر في الكلوب اجي في العشيه دير سبيسيفيك اجي دير فيديو الساعه ديال الفيديو وبزاف انت كتعرف حنا اللعابه ديالنا وبزاف هادشي واش حنا لاعبين الكره ولا باغيين غير دونك اللي ما كيقدرش في هذا المستوى كيعرف il peut pas aller à l'extérieur d'ailleurs la vérité c'est que اي واحد اللي ما نجحش معايا ما بحال اللي كنقول ديما انا كنتسنى واحد اللي ما لعبش معايا ولا ما نجحش معايا ومشى على برا ويسرد لي ميساج يقول لي واش شفتي كوتش كنتي غلط فهمتي انت tu leur disais ça وانا j'ai beaucoup aimé واحد الكلمه قلتيها دابا ولد قلتي ما ينجحوش برا وما ينجحوش في الرجاء والوداد علاش الرجاء والوداد فيها لا بريسيون ديال لي زيكيب l'exigence parce que ولا مشيتي الرجاء الوداد عندك جمهور ولا ما درتيش ان بون ماتش هو اللي غيخرجك من الفرقه فهمتي ولا ما قدرش على هذا الشيء اي دايوغ حنا كاين دي جوار اللي دازو في الرجاء ورجعوا عندنا وما نجحوش ولا جزيتي جحوح كان كويري في تطوان
ما نجحش في الرجاء فهمتي وملي جا لعندي ما نجحش حتى هو ما كانش قادر على ليكزيجونس اللي كنت كنحطيلو فهمتي دونك سا دير ما نجحتيش في الرجاء ما نجحتيش عندي سا دير عندك مشكل يمكن راك ان بون جوار سي ان غران جوار جا كاليتي تكنيك مزيان الحق في لاكتيفيتي في لا ريغولاريتي في ليكزيجونس سي با لو هو نيفو فهمتي سي سا كو جو سو دور تو سي ان لايف ما خصوش يهزها كنهز جحوح ماشي كو بروند بوكو دو جوار فهمتي ليكزيجونس باسكو انا كنجي مع ليكزيجونس ديال لوروب فهمتي ديال شنو تقدر تحتيه ولا ما تقدرش تحتيه كل نهار وكل ويكاند تي با ان غران جوار بالنسبه لي tu peux pas être régulier وكاينين اللي بحال باطنا كاين كيعرف كنقولوا خصك ديفوندي كثار خصك تكون افيكاس العام الاول ديالي اللي جيت كنعقل مراد جلسنا درنا انتروتيان انديفيديال قلت له شحال ماركيتي البوت كان قال لي 6 قلت له 6 قلت له سي با بوكو قال لي كيفاش قلت له سي با بوكو ماركيتي 5 بينالتيات وي قلت له 5 بينالتيات خصك تماركيهم ومن بعد تماركي شي 7 ديال في التيران فهمتي قال لي خدمنا على هادشي جو بونس لا بروميير اني ماركا يمكن 11 والعام الاخر ديالو معايا يمكن ماركا شي 18 ولا مع لا كوب مع كل شيء دونك فهم الولد فهم قال صافي انا غنشوف غندير توز مروان السعدان مره ما كانش كيلعب مروان مي 5 كرون سيتي الميور مي مره كان بيكي يجي التريبون ما تلعبش ولا ما طلقتيش كره دغيا ولا ما درتيش ولي غران جوار كيقدروا على هادشي مروان قدر عليها باطا قدر عليها نايف قدر عليها هذا النفاتي وليد كنت كنحس بان عنده اون توش ديالو مي ما عرفتش كيسكي سي باسي بالنسبه لذاك لو جوار انت لعب معاك هذاك لو جوار كيجي ادم سي ان جوار دو تالون ادم في لي كاليتي تكنيك في لي كاليتي اتليتيك ما تجبرش بحال ادم في البطوله ما تجبرش ادم ولا باغي يقدر يماركي لك 20 بوت في العام فاسيل هاك ادم اللي وصل له معايا ودرت كل شيء لعبته ما لعبتوش سلفته رجعته بالحق ما تفاهمناش في ليكزيجونس اللي كنت باغي انا فهمتي اي سا يمكن حتى انا شي ترو دور يمكن معايا كان خصني ندير شي حاجه اخرى في لا جيستيون مونطال بالحق بالنسبه لي درت كل شيء باش نعاون ادم ما كتبش ان شاء الله انا اللي تمنيت هي ان شاء الله في وجده نجاح يماركي شي 20 يبين لو طالون كيلا باسكو عنده دو طالون سي دوماج ضيع الوقت باسكو جو بونس كو ايسي اوسي il était pas prêt à accepter l'exigence اللي كان عندي انا كنت منيت انا معايا ينجح ويمشي على برا يدير كارير كبيره اسكو هو كان باغي هادشي Exactement. D'ailleurs, il est parti à Lille, espérant qu'on commence à avoir de la maturité. D'abord, il doit avoir 24, 25 ans, je pense. C'est un 94, Eden. 94 ans. Oui. Donc, ça va. Je pense qu'il a encore du temps pour se rattraper, mais bon. C'est pas le 20-21. Ouais. شوف المشكل ديال اللاعب المغربي سي لا ماتوريتي علاش نايف نجاح باسكو لي ماتور من الاول من 18 سنه هو عارف شنو باغي يجي لك في العشيه يسمع دير فيديو يجي مور فيديو يقول لك علاش هادشي وحنا في المغرب عندك زعما عيب هادشي وشوف هذا كيمشي يسقسي لا سي سا لو نيفو هو هذا تمشي تفتش على ليكزيجونس وهذا فهم كل شيء دونك على هادشي غينجح نايف ما تخافش عليه مي لافي لا ماتوريتي تري جون ومالوغوزمون في المغرب عندك 80% لا ماتوريتي كتجي لهم معطلين تا يديروا الاولاد يتزوجوا ويشوفوا داز الكارير ودابز مع 4 المدربين وتا في الاخر كيشوف الوقت داز وكيقول دابا خصني نفيق وهنا كتشوف اللاعب كيطير كتقول كيفاش هذا ما نجحش قبل شنو وقع له وما كانش كيسمع كان كيخرج ما كانش باغي تريني ما كانش كيرد البال ما كانش باغي ليكزيجونس فهمتي اي سي ترو طار ملي كتوصل 28 صافي ساليتي وي عرفتي دابا فكرتيني بهاد الهضره اللي كتقولها وليد ليكزيجونس ولا ديسكوسيون افيك لي جوار اكسيتيرا الرياضيه اي لا جو رون اوماج ديريكتور اللي كان عندنا الاول ديال الرياضيه مسيو علوي اي جافي 23 ans سي فيصل فجر تبارك الله عليك اول صاحبينا فيصل فجر تا هو
Moi, Salam alaikum. je suis du genre Walid, à m'autocritiquer tout le temps. Et je suis du genre à me mettre des objectifs à court, moyen, long terme. كنا دوزنا العام الاول ديال الرياضيه وفي الصيف جلست معاه قلت له مسيو عالمي je veux que vous fassiez une évaluation باش نشوف هذا العام كي داز و qu'est-ce que je peux apprendre وكذا راكي يشوف فيها هو مريك قال لي tu sais mon objectif فيك انت شنو هو قلت له شنو قال لي dans 4 ans je te vois plus ici كيفاش tu me vois pas ici زعما tu veux me virer ولا قال لي non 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 dans 4 ans je veux que tu sois dans une chaîne à l'international احسن من هنا et ça m'a fait boum vraiment je m'y attendais pas قلت له علاش قال لي parce que je vois en toi le potentiel ولكن هذا البوتونسيال ما غاتبقاش جالس كضرب كمانجه وكتسنى فيه خدم et depuis ce jour-là je suis resté هذا الخدمه. C'est pour ça, le khidma ديال المدرب, moi je le prends comme un accélérateur. Toi en tant qu'entraîneur, tu dois tirer le maximum ديال اللاعب. Tu dois tirer le maximum. انا كل نهار كنت كنجي l'entraînement كنقول il faut tirer le maximum. هذا ولا يقدر يعطيك 80% ما عندك ما دير به. خصك يعطيك 100%. Et كاينين اللي قادرين على هاد لا بريسيون. C'est pour ça qu'on parle de joueurs de haut niveau. علاش كنهضروا على le joueur de haut niveau? شنو هو le joueur de haut niveau? C'est celui qui est capable à haut niveau d'être sous pression et de garder son calme et de répéter les mêmes efforts et les mêmes partitions. Mais si واحد يعطيك un bon match et tu le vois pas pendant 3 matchs. oui 3 matchs ما كيماركيكش وملي كتهضر معاه اش كيقول لك علاش وقعني في الفوت. وان سيتي دابا 4 ماتشات ماركت لك البوت وداز هادشي سير ماركي 8 سير ماركي 20. Et en fait mon travail au FUS il était difficile. Pourquoi c'était difficile avec les joueurs? Parce que déjà j'avais beaucoup de jeunes joueurs. Et les jeunes joueurs, s'ils sont pas bien formés, ils acceptent pas la critique parce qu'ils pensent qu'ils sont déjà prêts. فهمتي؟ Je pense qu'ils sont déjà prêts. Et puis l'entourage, parce qu'عندك l'entourage في المغرب حتى هو انت ما كتلعبوش. كاين واحد من لا فورماسيون كيقولوا كيفاش ما كتلعبش انت والله حتى تلعب وانت كطير انت احسن من هذا احسن من هذا. واش كيقول؟ وكاينه علاش ما نلعبش فهمتي؟ وملي كتحطوا في الماتش ديال البطوله كيجبر الفرق كيقول او شنو وقع لي وري الطلع وكيفاش ولدي. مي سويلا خصك تعاونو خصو يفهم بالحق خصك تعاونو بالحق حتى هو خصو يفهم. سي بور سا كو جو تو دي كو ملي كتشوف نايف فاكر بحال واحد بحال انس باش ما تخافش عليه بالعمري ما تخافش عليه فهمتي. سي دي جون جوار كون تي فورمي au FUS لي et c'est pas les plus talentueux في الاول. C'est pas les plus talentueux mais c'est ceux qui ont le plus compris. Et souvent tu as un problème avec les talentueux. Les talentueux معديازين باغيين توريا لا ريوسيت لعبهم تحت لهم واخا ما يكونش مزيان يلعب فهمتي. بحال لي بريزيليان سي تو فو وليد انت لعبتي في لو نيفو بحال لي بريزيليان في دماغهم. دايوغ بزاف ديال الناس كيكتبوا رونالدينيو سي ان دي طالون لي بلو اكسيبسيونيل في العالم. مي لا كارير ديالو بارابور سالات بكري باسكو كيف ما قلتي يافي بوكو بلوس دو طالون كوت شوز. هاك رضا المشكل هي هذه. ملي كتهضر على رونالدينيو كاين شي لاعب مغربي كيسحب له حتى هو بحال رونالدينيو كيقولوا شوف رونالدينيو فهمتي ولا نيمار. هو هذا المشكل. وانا وقع لي شي مره في لي فيديو كنقولوا خصكم تجريو وواحد قال لي وميسي ما كيجريش فهمتي.